سلام سلام، اهلين الحباب، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى عميرة يلقاكم la vidéo تاع اليوم بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. اليوم حبيت دقيقة برك نطلع عليكم بحاجة خفيفة ليه ليه en attendant نكمل la vidéo complète ونحطها لكم ان شاء الله. هنايا حبيت برك نعطي لكم à peu près واش راني حندير. هذا الدوزان تاع الجاري، ها هو دوزان تاع الجاري، طماطم حب، طماطم concentrée، الفلفل، زبدة. وهذه هي. هنايا اليوم حندير كيما معروفين طاجين الحلو، انا حندير اشباح الصفراء وطاجين الجوزي. نتمنى ان شاء الله يعني من بعد تدخلوا la vidéo وتشوفوها complète ان شاء الله، فيها حوايج بزاف ملاح. وهنايا هذا الكفتة اللي راني حنديرها، اللحم مرحي والدجاج. هذا مكان بلا ما ننسى البوراك.